يكون شوية يكون عادي، داك الطاجين عادي ديالنا. اما هذا كنت شريته ديك الساعة في رمضان، انا قلت انا واش شي طاجيني ساعة شريت طاجين ما فيه ميت، حتى الماكلة ديالو ما زويناش كاع والله، ماني تبقى يطيب فيه الخبز. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى تعجبكم الفكرة البنات، ردوا لي في التعاليق. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحاب؟ كلشي بخير. اليوم غادي نجرب معكم شي خبيزات نجربهم قال لك في الطاجين ونشوفوا كي غيجي. شفتهم انا في ما عرفت بدي واش يوتيوب ولا فين شفتهم، المهم غنجربهم ولا تيك توك ولا ما عرفت، والله ما عرفت. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ قلت لها والله هاد النهار تنجربهم. ها هما متفارنو تما الطاجينات تزريم تكون يديها. ها نتوما بلاتي، ها نتوما البنات، ها نتوما ها الحجر راه درتهم كيسخنوا ياك. نشوفوا نجربوا غير في هذا ان شاء الله يحن الله. درتو غير في الصغير باش نجربوا ان شاء الله ويحن الله. اللهم يسر ولا تعسر يا ان شاء الله. نديرو نجربوا، انا بغيت غير نجربوا البطبوط، ماشي بطبوط، هو قال لك غير ما تفارنوش، ولكن انا ما غاديش نديرو كل غليظ بزاف بحال سميتو، غير المهم نجربوا صافي ان شاء الله ويحن.